هذا بالنسبة للناس العاديين كاس ديال الماء، ولكن بالنسبة للناس السكيريه، الناس اللي ما عندهمش، الفقراء، سميه قنيبيله ولا تورني ديال الماحيه. الماحيه هي بحد ذاتها مادة سامه، وما كتقلبش ولا كتبربق، كتجيب الكاو. والماحيه هي الروج ديال الفقراء، هي الروج ديال الناس اللي ما عندهمش باش يجيبوا الفودكا ويجيبوا البيره. خاصك الا بغيتي تجيب رويبعه ديال البيره خاصك تجيبها ب 30 درهم، ولكن بالنسبة للفقراء كيقراوها بعيد، كيقول لك 30 درهم غتجيب لي رابعه ديال البيره، راه 30 درهم تجيب لي نص لتر ديال الماحيه، وبهاد نص لتر ديال الماحيه نبقى نشرب حتى يبانوا والديا. حنا هنا ما كنقولوش لكم سيروا شريو الشراب الغالي راه صحي ولا شي حاجه، لا بالعكس، الشراب كامل وبجميع الانواع ديالو مضر للصحه. وبالنسبة لهذوك اللي كيقول لك نص لتر ديال الماحيه ديال 30 درهم نبقى نشرب حتى يبانوا والديا، حيتاش انت بحد ذاتك اللي كتقول الا شريت نص لتر ديال الماحيه نبقى نشرب حتى يبانوا والديا ب 30 درهم، انت براسك الا شتي فاش كترقد هاد الماحيه راه ما غاديش تبقى تشرب حتى الماء. حيتاش نعم اسيدي، الماحيه فاش كترقد كترقد في برامل ديال الحديد مصدين ما عمر باباهم الكلب تغسلو، كيرقدوا فيهم. وإلا عرفتي شنو كيترقد في هذوك البرامل غادي تبقى ترضي عليا حتى الصباح. وإلا سولتك انا شنو كيترقد فيهم غادي تقول لي الشريحة والتمر وكيعصروا ويعطيو الناس. لا نعم اسيدي، كيعصروا لا تمر لا شريحة لا توزه، كيرقدوا العنب والشريحه، كيبقاو تما حتى كيخمجوا، كيولاو هما الريحة ديالهم ولا شميتيها تبربقك. عاد كيزيدوا معاهم الزيزوارات وكيبقاو يطيبوا فيهم تيذوبوا، كيزيدوا الكوزه الخميره وشي مواد اخرى و l'alcool بطبيعة الحال. l'alcool ما كاينش داكشي la dose ولا عبار، كيبقى يعمر في هذيك الماحيه حتى كيتقلب هو، ملي كيتقلب هو كيعرف la dose طالع، كتولى هذيك الماحيه هي مرض. خاص تكون عندك قرجوطه ديال inox الا بغيتي تشربها، الا بغيتي تبقى صحيح وما تضرك حتى حاجة خاص تكون عندك قرجوطه ديال الالومنيوم، والالومنيوم حتى هو مع المدة كيصدي، فما بالك قرجوطه ديال بنادم مصوبه من الشحم واللحم، عاد زيد المعدة والمصارن والقلب والقرينة وزراويت كلشي غدار. وبلا شك الاغلبية ديالكم تفكر واحد القصة ديال علال التازي، ديال هذيك الماحيه المسمومه واللي مشهورة في مواقع التواصل الاجتماعي بمادة مسمومة، حنا كنسميوها الماحيه او ماء الحياة، هي اسم على مسمى قنيبيله. واش كيسحاب لك غير جاو سموها قنيبيله؟ لا شيري، لا ما تسماش غير هكا قنيبيله، حيت الا شربتيها وصبحتي غدا ما تقولها لحد، الا شتي الدنيا وشتي الناس كيف دايرة النهار الاخر ما تقولها لحد، وغتقول الحمد لله اللي باقي عايش. ولكن انت كتنوض وكتعاود تاني تعصر وتشرب مع راسك، ويا ريت كون كنتي غير كتعصر راسك، كتمشي تشريها وكتيق فلان وكتقول فلان كيصاوب نقية. لا نعم اسيدي، كيدير لك فيها غير الكوز والزيزواره، وكيدير لك فيها سيدي حتى les couches ديال الدراري الصغار، او الدراري الكبار تا هما ماشي الدراري الصغار، وكيخمر نعم اسيدي داكشي كيبقى يخمر تما سيمانه ولا 15 يوم ولا شهر، اعطي للكزبير يشرب مع راسه. ترى عند بالك 30 درهم رخيصة، ولكن انت راه كتخسر الصحة ديالك. هو الشراب كامل بجميع انواعه، الكحول بصفة عامة كتمرض الانسان. شنو كيسحب لك انت كتعطي l'alcool الدماغ ديالك، هذاك l'alcool زعما ما غاديش ياثر عليك، غيأثر عليك. وراه باينة بما انك كتشعل فيها البريكه كتشعل فيها العافية، راه باينة مضرة بالصحة، راه نتوما اللي ما كتبغيوش تفهموا. ونرجعوا للقصة ديال علال التاسي، واش عباد الله المصابين وصلوا لكدا 80 واحد، اما الوفيات وصلوا 13 واحد. بسبب بسبب الماحيه، بسبب هادشي كامل السباب قراب ما كيتوفروش عندو الشروط ديال الوقاية وديال النظافة، ما كاين غير عصر وعطي البنادم يشرب، وبسببه هو تصابت كدا 80 واحد تنعس في السبيطار، و13 واحد مات، مشى عند مولاه مشى كيتحاسب. المشكلة الكبرى راه حتى داك خونا اللي عاصر حتى هو مشى عند الله سبحانه وتعالى. طبيعة الحال اللي كيعصر الماحيه كيذوق هو الاول، والضحايا ديال الماحيه ديما كتلقاهم شباب، كتلقاهم شباب في عمر الظهور، 20 عام، 21، 22، الشارف فيهم عنده 28 عام قدي انايا. شكون اللي كيتعذب من هادشي كامل؟ غير هذيك الميمه الحنانه اللي كتبقى تقول وليدي ما كيدير لا بيديه لا برجليه. ايا مهمتي وليدك ما كيدير لا بيديه لا برجليه، مشى شرب غير الماحيه المغشوشه. وهذوك اللي كيقول لك الماحيه لا راه كيعصروا فيها التمار ويعصروا فيها الشريحة وزيد وزيد دوك الفواكه الزوينة اللي غاليين عندنا حنا في السوق، راه كاينه، ما نقولش لك ما كايناش، ولكن اخويا راه هذيك الناحية اللي كتهضر عليها راه ساويه اكثر من 700 درهم، ليتر ولا رو فيها ساويك 700 درهم ولا 800 درهم وانت غادي طالع. هاد الناحية حتى هي كتقلبك، ماشي ما كتقلبكش، وهي اللي كيحتفلوا بها اليهود، هي راه غتقلبك صراحة هي هذه، ولكن على الاقل ما غتضركش، بطبيعة الحال هي غتدوخك غتصفيها لك. ولهذا يا عزيزي المشاهد الله سبحانه وتعالى ما جاش غير هكاك وحرم الكحول، ما جاش وحرم الخمر بصفة عامة، حيتاش كيضرنا وكيضر الذات ديالنا، كيضرنا في دماغنا. ما تجيش تقول لي غير كنشرب وكنسى العالم، لا وليدي نساها واحد القسم ولا قسمين، غير كتسوعها كتر. ولا ما بغيتيش تراعي الذات ديالك راعي غير لهاديك الحنانه، ما كاين لاش تجيب بيره ولا تجيب فودكا ولا تجيب الروش، عمر غير بالراد ديالاتي وشرب مع راسك ونشرب تيبانو والد، منها منفعه الذات ومنها تصفي راسك ومنها تفكر مزيان. ودي قطع الله يدينا في الضوء.